هادشي مع 3 ديال الليل جا واحد السيد كيدق علينا، قال لنا نوضوا راكم تقديتوا، دار جدي تقداو وانتم راكم تقديتوا. الحل الدقة اللي دق علينا، الحل اللي حنا الباب لقينا العافية شاعله مع 3 قد قد. صافي هذيك الساعة نضنا نغوتو نجذبوه، شكون دارها ما عرفناش. 4 الناس سكرانين هما اللي كاينين في هما باينين، 4 سكرانين، ما عرفناش شنو. واحد حرقنا، واحد وحده ما غاديش يحرق 6 الناس، كي غادي حتى غيحرق 6 الناس واحد وحده؟ فيت ماشي ليا حوايج، ماشي ليا برامل، داخلين عليا حتى لداخل. كيقول خاصك الشهود، من غنجيب الشهود في 3 ديال الليل؟ ما كاينش الامان هنا، ما بقيناش كنعسو. راجل ما تلاش قد كيخرج، راجل دابا راه مريض، خاصو طبيب نفساني، راه تشارجه بهاد المشاكل، تشارجه بزاف. هاد الدري كان واقع هاد الشيء قبل ما يكون هاد الدري هنا، كان ديع خدام، سمعتيني؟ هادشي واقع قبل ما يكون الدري هنا، الدري بوحدو ما غيديرش هادشي. اما هادري اللي فودني قال لي اللي حرق معاه شي حد، ماشي بوحدو الدري، ما يحرقنيش. مشيت عند الام ديالو بكات وقالت لي ولدك ما ولدي ما حارقكش، قلبي على اللي حارقك، وانا بغيت نعرف اللي حرقني. الناس عارفه وما قداش تقول. الناس عارفه اللي حارقني وخايفين، ما قادينش يهضروا باش بالله راه يقول لك راه خايفين منه، لا تو يجي يحرقهم ولا يدير لهم شي حاجة، ما بغانش يقول. هاد الشجرة اللي بقيت فوق الدجاج وكل شيء، علاش يحرقها؟ ما عندوش حق يحرق شجرة، شجرة وهي اللي ما عندوش حق. عاد علف تاع البهايم وعود وباش نسخنوه، باش خلانا الله كريم، والو ما خلى لينا حتى شي حاجة. على الجواد هما اللي رافعوا علينا بهذا، شوف دوك البكمه واقفين يتقطعوا، رافعوا علينا بهذاك التمن ما ياكلوا البهايم، قعدنا والو. انا بغيت نعرف اللي حرقني شكون باش انا تبرد ناري. ما انا ما دايرة حتى لواحد شي حاجة، ما لحقت حتى شي حد، بركة في محالي مقابله بهيمي، عاد تجي العافية تشعل فيا. ما فهمت والو، ما فهمت والو. هاد الدري ما يحرقنيش معاه شي حد، وهو بغيتو هاد الحد يقولوا لي شكون هو، لا هو خايف، لا هو عاطينو رشوة. ما فهمت والو، انا ما فهمت حتى شي حاجة. بغيت انا ناري تبرد. انا ما حنا متليش كنعس، كنعس ساعة وكنفيق، باش كاع الليل وانا فايقه كنبرد. دابا يجيو تاني يضربوا لي البهايم، يقتلوا لي ولادي. اما هما دخلوا عليا حتى لداخل، هاد المرة غيجيو يقتلوني صافي. انا مابقاش عندي الامان هنا، عاد تهز نزيد انا نشوف فين نزيد. خو هاد المحل ها هو راه خوا، هاد المحل راه خوا، حتى انا بغاو يخوني هنا باش يتسعوا، ولا ما عرفتش كيفاش، ما فهمتش والو. قلت لك حنا جوج واقفين هنا، العافية تتبقت هنا، مشينا عند هاد الناس هنايا وجينا عند هاد الناس تما شناهم واقفين هنا. قلت لي ودي هادشي الحال ما يعجبش، هادشي العافية شي على هوك شي على هوك، عاد تتبقت حدانا هنا. قصدت انا وياه، هو فين هو وهي، قصدنا هنا بجوج العافية هنا. من خرجت للفرمال هي بانوا لي جوج غادي نجري ورجعت للعافيه، عرفت الحطب من هنا مقرون غادي نمشي لينا للمحلات. جيت انا وياه هنايا بركنا نطفيو، غلبت علينا تحت علينا الميكا، قطعنا هذا الحطب من هنا راه فين هو ذاك العرام تاع الحطب، واحد العرام اخر راه فين هو من ديك الجي. حبسنا من هنا على النويدرات من هنا وبقينا متاكين، وبقينا عطانا واحد الراجل من هنا كان يسقي، عذبتنا والله الا عذبتنا. الصباح مع الصباح طلع النهار شدني الشيخ هنا، عيط على l'ambulance داتني لبرشيد، مشي عطاوني الدواء، ورينا تم في هذوك تما كاين داير les draps، ما الصيدليات كلهم سادين. جينا حتى ثلاث الغليميين عاد جبرنا وحده حالنا، عاد اخذنا منا البوماده. جوج غادي نجريو، واحد لابس بيض واحد لابس كحل، باش حصلت بهم شكون او ديرا ما حصلتش بهم شكون. هذا ملي كانت شاعله العافية؟ من يلاه تبقت العافية، تبقت في القنطرة عدج الطيور، النادر كان عدج الطيور، النادر تاع عدج الطيور من اللي تله 2000 كتاب كي 2000 كيما 2000 كتابة ما عندك ما غدير والو، هادشي هو اللي كاين. 2000 1000 جرد و1000 سمن من هنا تنهي. النادر الكبير هو هذا، وانا بغينا نشوفوا هذا اللي شعل العافية اش عندنا معاه. ما عندنا وليدي معاه حتى شي حاجة، وليداتنا حاكمين عليهم، حاكمين على روسنا وعايشين بخير. داكشي اللي قسم لنا الله، ما نظلمو حد ما نحكو على حد. وبغينا عاد نشوفوا هذا اللي حرقنا يبان لنا شكونو، ما عرفناش شكونو. والتراجل وغادي تطيح تعانى على بنادم فلان فلان، لا اللهم نصبر ما نلقايا مع الله وما نكذبش. واليوم الله يجعل البركة في ربي والحكام، لا كاين شي حكام راه غادي يبان هذا اللي حرقنا. من هنا نقول لك احنا ما بنادم راقد والشمس 3 تاع الليل. عندنا العافية تقلو. احنا عندنا نقولوا هادشي، عندنا نطلبوا التسليم، قلنا هادشي من عند ربي. واليوم الحمد لله ونشكره. نعم الله السوق، هاتم وتشوفوا في عينيكم، ما غاديش ما نسيتش نكذب عليكم، وهذا هو المفيد. 20,000 تاع الثمن، 1000 قرن و1000 ثمن. واش عندنا هاد الناس؟ وسير تجي على راسك. كي غادي نديرو ليهم؟ مشات لي ما يزيد عن 4000 بار. شغل هكوك شغل اللعب كي داير. احنا بغينا نشوفوا هاد المنكر كيفاش منين طالع، كان نشوفوه منين طالع. ما عندنا خاصك حاجة تجي عند خونا، ما كاينش هاد المنكر، ما عمرو كان تاع العافية ابدا. دايرين مع الاستعمار ما كاينش العافية. اللي يكون عجل ولا حول ولا يزيد الحال. فهمني هي هذيك ما فيهاش فيه، انا نشدو المخنب الحرب لا هي صدقني من ذلك. واش احنا هادشي ما حلينش عينينا في هادشي. واليوم الله يجعل بركة في ربي وسيدنا، راه هو دوك هو يشوف. كنا ناعسين مع 3 ديال الصباح، جا واحد السيد 4 والليل، جا واحد السيد يسقي في بطاطا، شاف العافية، جا يجري عندنا قال لنا نوضوا العافية شعلت فيكم. ساعة نضنا بانت لنا صافي العافية كانت الماضي، ما بقى ما يطفى، ما بقى ما بداو ولادي بغا يخطفوا بعض البلاد، قلت لهم حيدوا ما تخطفوا والو غادي نتحركوا. وهي هذيك شوية واحد ربع ساعة ولا شنايقه بانت لنا عند ابراهيم رقاد، دا شوية ثاني بانت لنا عند خباز البهلول، شوية بانت لنا عند محمد دويدي، شوية مشاو عند علي دويدي الساعة عطقوها، ما بعد المهم هذوك ما خسر لهم والو عطقوها. ولي مولدنا باركوا بوحدي، مراه الجهله باركوا بوحدي، ما نظلم حد، ما نعاير حد، ما نخسر لحد. وانا شو داروا لي؟ شوف محنونه كرفصونا من ساعتنا، كل ما الحباب هاي صبحوا جيعانين واقفين. حنا درك ما نقولش لك ولينا خايفين ولينا فزوعين، ما تلينا نعسوا، ما تلينا نوضوا نخرجوا في الليل، ولينا داهشين. ولي مولد الله يجعل البركة في سيدنا، والله يجعل البركة في سيدنا. هادشي اللي عطى الله السوق هو هذا، هادشي اللي عطى الله وليدي هو هذا. سيدي ناعس ما عليا ما بيا، ناعس هذا يجيو عندي الناس يتغاوتوا اس محمد، نوض العافية شاعله. انا ما فهمت والو، المرا كتحبس فيا كتقول لي لا ما تخرجش، راه السكيريه ما تخرجش، بزز باش خرجت من تضاربت انا وياها عاد خرجت. ملي خرجت بانت لي العافية شاعله، يلا شاعله في الراس ديال نادر. فواحد شوية ما جيت انا فين ندير دوره نطلع باش نطلع الفوق نعتق بالات، حتى العافية ضربت عليا القدام، صافي قهرتني العافية، تلاحت لي النوادر الاخرين جوج، وهذا هو الثالث. ملي تلاحت لي النوادر الاخرين تبانت لي العافية، بعدنا من الصهد ديال العافية، شهمتنا بزاف، بعدت منها، تبانت لي العافية شعلت في ولد عمي الاخر، تقول لي راه العافية شعلت في فلان. خدت معايا حدايا واحد ولد عمي، خدت من عنده البيل عندو مزيان، خدتو سنيت في الدرك direct. ملي درك سنيت فيه تبان لي المجرم غادي هربان. انا تبعته دار لدارهم، لحقت النص ديال الطريق بان لي راه صافي دخل دارهم. قلت لولدي حدايا، قلت له هاكا محسن شد من عندي البير راه سخفت، راني غادي نطيح، راه كنسخف، شد من عندي البير غادي يجري، انا عارض من اتجاه اخر، قلت ما ربنا غير يلحق تما ويدور. مشى السيد الساعة اللي مشى عندهم عموهم الدريات بالبيل، عموهم راه ماشي غير هو، راه عصابة. ملي حبسوا الدريات بالبيل كيقول لي راه هربت الحفرة، الدراري على نيتهم مشاو الحفرة، انا درت من جهة اخرى، الساعة اللي داروا من جهة اخرى تسمعوا كيربب. عيط ليا من التليفون ديال الدراري اللي غادي معاه، عيط ليا تقال لي يا سي محمد، قلت لي العام، قال لي ماشي انا اللي حرقتك، قلت لي انا على حساباش، قلت لي ملي ماشي انت اللي حرقتيني شكون اللي حرقني؟ قال لي ماشي انا، قلت لي انت فين كنتي؟ قال لي كنت ناعس. وهو ملي ناعس الدراري دايرين تم، وشكون هو داك اللي دخل الدار والدراري كيسمعوا فيه كيربب، وشحال من واحد منهم جا شدو بحال هكا ودخلو، قال لي تعالى سعيد دخل اش بغيتي المشاكل، ودخلوا. جينا حنا في حالنا تدهينا مع العافية شوية، تبانوا لنا بالات شعلوهم ديال التبن، شعلوهم باش يقولوا حنا راه تحرقنا. وملي جينا نسولوا البالات اجبرنا واش قالوا حارقين فيهم الماحيه والحشيش، هادشي اللي حارقين. وانا دابا وليد مشي واحد كيجبد عليا الهضرة كامل كنولي كنترعب، ما بقيتش كنحمل شي واحد كيجبد عليا، وليت انا داخل القلب ديالي الله اللي مطالع به. انا دابا الهدف ديالي شنو هو؟ الهدف ديالي تمشى الله خالفو، انا بغيت غير نعرف المجرم ديالي. ها هو دابا كيقول لك مشدود وما قارش، شكون باش غادي يكرر السيد؟ والو. غادي يلحق الانسان ويقول لهم انا اللي حرقته، ولا غادي يقول لهم انا ماشي حرقت، ما غادي تتقبل على الاقل. ودابا الاول والاخر انا راه هاد الهضرة راه صافي، راه وليت كنخاف منها، راه ما بقيتش نحمل نسمعها، والله ما بقيت نحمل ودي استاذ. ولا كيبدا يجبد عليا شي واحد كنولي كامل نترعد، كان شي حوايج كنفكر فيهم ما عرفتش شنو كنبغي ندير. ويني ربي ياخذ الحق في الظالم، ربي انا بغيت ياخذ الحق في الظالم، انا بغيت غير المجرم ديالي يبان، غير العافية اللي بغيت عطفه، عطفه العافية اللي في قلبي بغيت تطفى. من بكري بنادم كيتحرق رياض العربي، احنا نيت تعرضنا للحريق احنا الاولين، شحال من واحد ماشي اول مرة، ديما كاين هاد الحريق خويا. ما دايرش هادشي، متهمينو الناس كيقولوا هو راه ماشي هو، قلبه ما عندهم عداوة مع شي واحد يمشيو عنده، بقاوش تابعين خويا، حيت خويا ما دايرش هادشي، اكدين منه حنا ما كيديرش هادشي. خويا يلاه عام باش هو هنايا، ولا عام ولا عام ونص باش هنا، راه مده حنا باقيين صغار، الوالد باقي حي، هو هادشي كي بنادم كيتحرق، كيتخاونوا، كيدخلوا عليهم حتى للدار حدا عيالاتهم، كيدخلوا عليهم عباد الله. يلا حنا بزاف هادشي، راه ماشي خويا اللي كيدير هادشي. شنو نقول لك، الله ياخذ فيهم الحق وصافي اللي كيتهم خويا. راه كان معاهم وكان كيطفي معاهم كاملين، مشى عند حلاوتي راه كان معاهم، وجا عند ابراهيم رياد كان معاهم. خويا انا ما حارقش هادشي، خويا عمرهم ما كيديروش، واصلا ملي كانوا كيجريو خويا راه كان معانا، كلشي بنادم كان يجري، كلشي كان يجري في هذيك اللحظة، كلشي راه بيل غاديك بيل غاديك، بنادم تا هو غادي يجري معاهم، ما قالوش راه حق راه دخل دارهم. خويا كان معاهم، كان كيجري معاهم. ملي شافوا هذا جاي يجري مالهم يشدوا، ملي شافوا جاي خارج من عند شي خيمة يبقى شادو، ما نعرفوا انا شافو يبقى شادو يشدو، يزيني في البيل ويشدو، نعرفوا شافو راه خارج من ديك الخيمة. واحد غادي يجري ما عرفوش شكون، ما بان لهم غادي خارج يجري صافي، قالوا راه هو اللي حارق، تا هو كان يجري، تا هو رجع لخيمته وخايفة حتى تحرق، ملي شاف خيام كلشي تقنبلو، تا هو راه راجع تا هو لدارهم يجري، صافي جاي يجري صافي راه هو، ما يمكنش يكون هو، انا مأكده منه ما يكونش خويا يدير هادشي. حنا خوتنا وما بغيناش لهم هاد المسائل كامل، ما بغيناش هاد الحريق، ما بغيناش لهم. هو الدري هذا راه ما داير حتى شي حاجة، انا على الظن ديالي راني دويت معاه وسولته قبل ما يمشي لعند الجدرميه، وانا اللي بقيت عليه حتى قدم راسو على الدرك الملكي ومشى على الدرك الملكي، والدرك الملكي راه دار خدمته، لا يعقل غيشد شي وحدين ما دايرين حتى شي حاجة. هو الدرك الملكي ماشي هما اللي شادينو هاد الناس اللي كيقولوا راه حنا شفناه غادي كيجري في الليل، والناس كاع خارجه كتطفي في العافية وكيجريو كيطفيو في العافية. يعني هاد الدري راه تا هو اللي جينا نتبعو، راه تا هو راه ما داير حتى شي وحده، خاص يكون شي قانون اللي يتبعوا معاه والتحقيق وهذا، باش نعرفوا حنا الا باقي شي واحد ديال هاد العافية راه غادي تعرف شكون. اما حتى حنا داك الدري كنشوفوه متهوم، حنا هاد الناس راه حنا بقاو فينا الصراحة، راه ترى كلهم خوتي، كنمشي لديورهم ما كنخلي حتى شي دار اللي كندخل ليها. انا ترى ما بغيتش يموت العافية الصراحة ديال الله، ما بغيتش يموت. ولكن باش غيتهم الدري تا هو راه لا يعقل، ولا غيكون الدري كاع بوحدو، راه بزاف عليه باش غادي يشعل مع 6 النوادر و6 ديور، يشعل هنا ويعاود يمشي هكا ويعاود يمشي هكا، يشعل راه بزاف. يعني غيكونوا شي وحدين الله اعلم. انا ما غاديش نتهم نسيبي وما غنتهم حتى شي واحد، انا نسيبي قبل ما يمشي يقدم راسو انا هضرت معاه وقلت له ودي لا دير شي حاجة قول لي، قال لي ودي انا والله ما دير شي حاجة. قلت له علاش هربان سير عند المخزن؟ قال لك راه تهموني. قلت له سير خصك تمشي، وانا اللي بقيت عليه احتجتو على الدرك صيفطو عندهم، وجدارميه الصراحة راه داروا خدمتهم. شو عندك يقول لك شاد دير رشوة، والله ما كاين شي رشوة الا من عنده ولا من عند الاخرين، دايرين هذاك الشيء اللي خاصهم يديروه. صافي الدري مشدود، قال لي ما ودي انا ماشي اللي حارق، كي شكون معاك؟ ما معايا حتى واحد. قال لي جاتني مكالمة في الليل من عند واحد الدري يقول لي ابراهيم عيط لي مع الليل، قال لي العافية شاعله. جا عنده هذاك ابراهيم مشى على الدرك ما قال لي ودي انا ما عيطش ليه، وما عيطوا مع الوكيل الملك باش واش يعتقلوه. قال لي مودي تلقوه، راه ماشي شي ادلة ليا كافيه باش غنشدوا حنا واحد على تليفون قال لك ما عيط ليه ما عيط ليه، خلوه يعني راه باقي في التحقيق. هاد الناس هاد الهضرة ديال الجدارميه شدوا رشوة شدوا هذا، راه ما كاين حتى شي حاجة. الناس اللي كيقولوا حنا شفناه غادي كيجري، غير كيجري ماشي شاعل العافية ولا شافوا شي واحد مشاعل العافية ولا شنو هو مرحبا، ولكن راه كيجري. نكون انا هنا في هاد الدوار غنشوف بحال هكا غنبدا نجري وكنطفي مع هذا وغنمشيوك، يعني ما كاينش شي حاجة اللي هي ضرورية غادي يشدوا على المخزن، ولا كان راه بهم هما. ما يقدش شي واحد غيقول لي انا شفتو كيجري والمخزن غيتلقوا، هذيك هي اللي غيقول راه شد من عنده الرشوة. الدري راه طالع بها الله يمشي هذا، داك الشيء راه هضره، المخزن راه دار خدمته، ولا باقي شي واحد دير هاد الزله هذه راه غادي يبان. قد ما طوالت عليه المدة راه غادي يبان. انا نسيبي انا بغيت يقدم راسو، علاش انا عارف هذيك البلاصة، انا براسي ضارب مع 12 عام ديال الحبس، ضاربها وكان عارف القانون وعارف هذيك اللي ما تهربش، وبقيت عليه تديتو. لاش ماشي مشكل، بقيت عليه انا ديتو، عارف المخزن شنو هو كاين، شنو هو اللي غيدير. واحد انا نكون انا ما نديرش واحد الحاجة وهربان، يعني انا اللي دايرها، قالت لي على داري واخا نمشي عام عام ونص ديما راه فلان حارق هربان، ماشي بحال غنواجه انا ما ديرش غنواجه واحد الحاجة. انا 3 ايام هو معايا وهو خايف وكيقول لي ما ديرش، وبقيت عليه حتى قدمته. وجا واحد الدري بالطوموبيل ديالو هزو من عندي من جيت الولجه وداه على الدرك الملكي باش يمشي يقول الاقوال ديالو، راه داوه، راه داكشي اللي كاين راه قالوا ادلة اللي عنده راه بهاد الناس. قال لي راه حنا شفناه كيجري في الليل تدخل دارهم، راه هادشي اللي كاين، مورا ما شافوه كيشعل العافية. هذا انا ما نظنش يحرق غير واحد ما يحرقوش، او واحد منهم هو هذاك ابراهيم، راه الدار ديالو كاينه ليه من جيت معاه. قال لي مصطفى بيني وبينك كنحرق كاع كلشي، كاع نكون انا حرقت، واش هذاك ابراهيم غنحرقو؟ ابراهيم صحيبو ويعيط عليه من اللي يجي عندو للدار يعاونو، ينكسي هنا الكويري ديالو يتعاون معاه هنا يجيب ليه الماء. وهذا قال لك انا غنمشي نحرق ابراهيم، مسكين دريويش. وهذا قال لي انا والله ما دير حاجة، انا زعما ما نكذبش عليك، انا درت لي شي بحث، انا راه مدوز هذاك الشيء، عارف المخزن وعارف كلشي، درت لي شي حاجة و3 ايام على قدها كنطلع في الدري وكنهبط فيه. قال لك ودي انا ما دير والو، قلت ما دير والو، قلت غتمشي على الجدرميه صافي سالين. ما يقدر نكون شي حوايج درتهم معاه انا ما غيديرش معاه شي واحد، باش نعرف شنو هو اللي يدير. كيقول لك انا ما ديرش، قلت لي غتقدم راسك، سوا دير سوا ما ديرش غتمشي على الجدرميه. هادشي راه ما خدامش لك. انسان اللي يكون دير واحد الجريمة وغيهرب من المخزن ويبقى ضيع، راه يولي يشوف جرائم اخرين، ولا يدير شي حوايج اخرين. كيقول انا درت غرقه motif ديال الاضراب بالنار، هذا راه كيضرب 20 عام ديال الحبس. من يولي هو هربان يقول لك انا دير، غيولي اي حاجة غيديرها، غيتعرض يولي يسرق، غيولي يدير اي حاجة، يقول انا غادي. هادشي علاش بغيت نرجعو، انا ما بغيتش نخليه تم. هذا هو اللي كاين. كاين المخزن كيمشي déclarer بواحد وما كيخرجش ليه، ديال لا يعقل. هذه هضره هذه ديال ما كايناش السيبه في البلاد. والمخزن اصلا ديما كيدور هنا. انا كنجي انا من بير جديد، كنت سكن بير جديد، فيما كنجي مرة كنلقاهم عند الحانوت، كنلقاهم داخلين هنا دايرين خدمتهم. ديك الهضرة هذه هضره ماشي هما بيتين هنا. واحد غيخرج من محل وشي يشعل عافية ويدخل لدارك، راه عنده علم الغيب غيعرفو هو، ولا هو غيبات هنا، راه كيديروا الدورية ديالهم مرة. لكن هادشي راه كاين هنا هنا والله اعلم، ما عارفين حتى واحد الاولى ولا الاخرى شحال وانا هنا. والله بغيت نعرف شي واحد كيدير المسالة، انا براسي ما عرفتوش. ولا كان شي واحد عارف هادشي خص يقولها للمخزن. هذاك النهار جاو هنا جدرميه كيدوروا دار بدار، كيقول لي قول لي في من شاك، وإلا خفتي من شي واحد كتب واحد الورقة ولوح لينا في الطوموبيل ولا جي عندنا. الا خفتي من شي واحد غادي تكون عندك بينه وبين شي حاجة، كتب واحد الورقة ولا جي عندنا بيننا وبينك وقول لنا شكون في من شاك. هما مش شاكين في حتى واحد، وداو الاخوان وتلقاهم جاو بحالاتهم ما عندهم حتى شي حاجة. ودابا مني يخرجوا اخرين ولا يقولوا شدوا الرشوة، علاش تلقاهم؟ وتقول لي راه فلان direct، كيما يجي يقول لك في من شاك، قول لي انا شاك في فلان، شاك فيا انا نيت غيديني المخزن، وانت ما كتشاك في حتى واحد. وكي بغيتي هذا المخزن غادي يدير اشنو غيدير؟ يمشي يهز واحد يجي يديه، ما دير والو يجي يديه، لا يعقل. هادشي راه ما كاينش. والاولى والاخرى الله يدير شي خير.